بسم الله الرحمن الرحيم. طلاب المرحلة الأولى فرع معدات هندسة النفط والغاز، راح نكمل المحاضرة السابقة. وصلنا إلى example put in exponential form and polar form. الزيت يساوي لنا جذر 3 زائدا جذر 3i. إذا قيمة الإكس اللي هو الجزء الحقيقي جذر 3، وقيمة الواي اللي هو الجزء التخيلي أيضا جذر 3. الآر قلنا هو إكس تربيع زائدا واي تربيع، راح يصير عندنا جذر 3 تربيع زائدا جذر 3 تربيع راح يساوي لنا جذر 6. الثيتا قلنا هي تان انفرس الواي على الإكس، يعني جذر 3 على جذر 3. إذا راح يساوي لنا تان انفرس 1، والزاوية اللي هي قيمة تان انفرس مالتها 1 هي باي على 4. إذا الزيت راح يساوي لنا ار كوساين ثيتا زائدا اي ساين ثيتا. راح اجي اعوض بدال ار جذر 6 وبدال الثيتا باي على 4 باي على 4. هذا نسميها البولار فورم. اما الاكسبوننشال فورم هي كانت عندنا زيت يساوي لنا ار اي اس اي ثيتا، راح اجي اعوض بدال ار جذر 6 اي اس اي بدال الثيتا باي على 4. عندنا سؤال prove that اثبت ان كوساين ثيتا زائدا اي ساين ثيتا مرفوع الاس ان يساوي لنا كوساين ان ثيتا زائدا اي ساين ان ثيتا. راح اجي اخذ هذا الطرف، راح اقول كوساين ثيتا زائدا اي ان زائدا اي ساين ثيتا مرفوع الاس ان شو يساوي لنا؟ هذه هي البولار بالبولار فورم. بصيغه الاكسبوننشال شو يساوي لنا؟ اي اس اي ثيتا مرفوع للقوس الى قوه ان. راح اجي عند الرفع تضرب الاسس، راح تصير اي اس اي ان ثيتا. راح اجي ارجعها كما كانت، تصير كوساين ان ثيتا زائدا اي ساين ان ثيتا. هسه كويشن اخر، اف زيت 1 يساوي لنا ار 1 كوساين ثيتا 1 زائدا اي ساين ثيتا 1، والزيت 2 يساوي لنا ار 2 كوساين ثيتا 2 زائدا اي ساين ثيتا 2. زين بروف ذات اثبت ان زيت 1 في الزيت 2 يساوي لنا ار 1 ار 2 افتح قوس كوساين افتح قوس اخر ثيتا 1 زائدا ثيتا 2 سد القوس زائدا اي ساين افتح قوس ثيتا 1 زائدا ثيتا 2 اسد القوس. راح اجي اقول اخذ جزء جزء. الزيت 1 ار 1 يساوي لنا كوساين ثيتا 1 زائدا اي ساين ثيتا 1. هذه الصيغه نسميها احنا البولار فورم. بالصيغه الاكسبوننشال شو تصير؟ انزل الار كما هو، بدايه كوساين ثيتا 1 زائدا اي ساين ثيتا 1 راح تصير اي اس اي ثيتا 1. الزيت 2 كذلك ار 2 كوساين ثيتا 2 زائدا اي ساين ثيتا 2. راح اجي الار يبقى، وهذه اعوض بدالها صيغه بدال البولار اجي اعوض صيغه الاكسبوننشال اللي هي اي اس اي ثيتا 2. راح اجي اقول اذا زيت 1 في الزيت 2 يساوي لنا ار 1 في الار 2 اي اس مرفوعه اي ثيتا 1 زائدا ثيتا 2. ليش؟ لانه عند الضرب تجمع الاسس، استخرج الاي عامل مشترك واجمع الزاويه الاولى مع الزاويه الثانيه. راح اجي ارجعها من صيغه الاكسبوننشال الى صيغه البولار مجددا، تصير ار 1 ار 2 بدال اي اس اي ثيتا 1 زائدا ثيتا 2 راح تصير كوساين ثيتا 1 زائدا ثيتا 2 اسد القوس زائدا اي ساين ثيتا 1 زائدا ثيتا 2. هذا السؤال هوم ورك. اثبت ان زد 1 مقسوم على زد 2 يساوي لنا ار 1 مقسوم على ار 2 افتح قوس كوساين ثيتا 1 ناقصا ثيتا 2 زائدا اي ساين ثيتا 1 ناقصا ثيتا 2. هذا السؤال هوم ورك لكم. الان راح اجي على سؤال جديد. بروف ذات كوساين ثيتا يساوي لنا نصف مفتوح افتح قوس اي اس اي ثيتا زائدا اي اس ناقصا اي ثيتا. راح اجي اخذ جزء جزء. الاي اس اي ثيتا احنا نعرف بالصيغه الاكسبوننشال شو تساوي لنا بالصيغه البولار؟ هو كوساين ثيتا زائدا اي ساين ثيتا. الاي اس ناقصا اي ثيتا هو ايضا نفسه مع تغيير الاشاره، بدل ما اقول كوساين ثيتا زائدا اي ساين ثيتا راح تنزل اشاره السالب، راح اقول كوساين ثيتا ناقصا اي ساين ثيتا. راح اجي اقول بالجمع اختصر الاي ساين ثيتا مع الناقص اي ساين ثيتا. ايش راح تصير عندنا؟ اي اس اي ثيتا زائدا اي اس ناقصا اي ثيتا يساوي لنا 2 كوساين ثيتا. اجي اقسم طرفي المعادله على 2 راح تصير كوساين ثيتا يساوي لنا نصف افتح قوس اي اس اي ثيتا زائدا اي اس ناقصا اي ثيتا. راح اجي على سؤال اخر. شو ذات اثبت ان ساين ثيتا يساوي لنا 1 على 2 اي افتح قوس اي اس اي ثيتا ناقصا اي اس ناقصا اي ثيتا. راح اجي ايضا اخذ جزء جزء، اقول الاي اس اي ثيتا هو كوساين ثيتا زائدا اي ساين ثيتا. الجزء الثاني اي اس ناقصا اي ثيتا راح اقول كوساين ثيتا ناقصا اي ساين ثيتا. راح اجي اقول بالطرح مع تغيير اشاره المعادله الثانيه، هذه موجب راح تصير سالب، هذه موجب راح تصير سالب، وهذه سالب راح تصير موجب. راح اجي اقول بالطرح ايش راح تصير عندنا؟ اي اس اي ثيتا ناقصا اي اس
ناقصا اي ثيتا شو يساوي لنا؟ هذا راح تختصر الكوساين ثيتا ويا الناقص كوساين ثيتا، راح يصير عندنا 2 اي ساين ثيتا. راح اجي اقسم طرفي المعادله على 2 اي، راح يصير ساين ثيتا يساوي لنا 1 على 2 اي اي اس اي ثيتا ناقصا اي اس. هنا تنتبهون طلاب تكون اي اس ناقصا اي ثيتا. واضح؟ هسه عندنا صيغه جديده اللي هي الباور فورم. الباور فورمليت زد يساوي لنا اكس زائدا واي اي. زد اس ان راح يصير عندنا للاثنين، راح يصير اكس افتح قوس اكس زائدا اي ثيتا للاس ان. هذه ايش راح تصير؟ زد اس ان يساوي لنا هذه الصيغه ايش راح تصير؟ الصيغه العاديه احولها بالبولار. شلون راح تصير؟ ار كوساين ثيتا زائدا اي ساين ثيتا افتح قوس مرفوعه للاس ان. اذا زد اس ان راح يساوي لنا اوزع هذا الاس، راح نقول ار اس ان يساوي لنا كوساين ثيتا زائدا اي ساين ثيتا مرفوعه للاس ان. اذا راح اجي اقول الزد اس ان يساوي لنا ار اس ان، وهذه الان راح تنزل الاس هنا على القوس، راح تصير كوساين ان ثيتا زائدا اي ساين ان ثيتا. راح نكتفي بهذا القدر لهذه المحاضره، ونكمل الاسبوع القادم ما تبقى من محاضره الكومبلكس نمبر ان شاء الله.